الو. الو، صمم المسيح. وعليكم السلام. انت منهي عن القاء السلام حسب كتابك. رسالة يوحنا الثانية الاصحاح 10 يقول: من يأتي إليكم ولا يجيء بهذا التعليم فلا تقبلوه في البيت ولا تقولوا له سلامة. فلا تقول لي سلام، لأن كتابك قال هكذا. طبعا إذا أنت تريد أن تقول سلام هكذا يعني، لكن تقول لي سلام المسيح، هنا في حصار في الموضوع، لأن كتابك نهاك عن إلقاء السلام، فأنت الآن يا إما تنافق يا إما جاهل من كتابك. طبعا أنا بشكرك على احترامك يعني على إلقائك السلام، ولكن أيضا الالتزام بتعاليم الكتاب هذا ضروري جدا. لا استاذ زين، ليه خدت نقطة يعني من الكتاب كله وسبت بقى يعني الكتاب؟ ليه يعني ما قلتش ان انا احب م? اعدائي وان انا ممكن اقول لك السلام ليك ولاي حد؟ ليه اخدت كيف؟ نقطة يعني ودورت على حتة الآية دي تركت باقي الآيات اللي انا ممكن اكلمك فيها ان انت تبقى ليا اخ الآيات الآيات وانا الثانية ممكن احب. بتتكلم عن المسيحيين فيما بينهم. الآيات الثانية بتتكلم في المسيحيين فيما بينهم، لكن هذه الآية بتتكلم عن غير المسيحيين. وهي احب اعدائك ودي لغير المسيحيين او المسيحيين بس يا استاذ زين؟ مين اللي قال أحبوا يعني أعداءكم؟ المحبة لما تبدأ مين بأحب أعدائك مين بس لحظة تبدأ بس لحظة. مين تبدأ اللي قال للمسيحيين أحبوا فقط ولا أعداءكم؟ تبدأ مين؟ لكل؟ استنى بس، مين اللي قال أحبوا تعرفش مين اللي أعداءكم؟ قال؟ أنا إيه؟ بسألك مين اللي قال أحبوا أعداءكم؟ المسيح طبعا. طيب المسيح أحب أعدائه؟ إيه، عرفت الكتاب كله ما عرفتش مين اللي قال أعدائكم؟ طيب أنا حثبت لك إنه المسيح ما أحبش أعدائه. في سفر المزامير لما الأقنوم الأول الآب قال للأقنوم الثاني الابن: سأجعل أعداءك موطئا لقدميك. الابن هو المسيح. سأجعل أعداءك موطئا لقدميك، يعني المسيح سيضع أعداءه موطئا لقدميه. هل هذه هي محبة الأعداء، أن يضعهم تحت قدميه؟ مم. فين بقى الأعداء اللي حطوهم تحت قدمي يا أستاذ زين؟ تنكر هذا النص: سأجعل أعداءك أنا مش موطئا أنكر لقدميك. أنا مش أنكر أنا بكلمك في عدم فهمك. أنا مش أنكر، أنا ما ما تقوليش بنكرش. ما تقوليش ده الحاجة اللي عدم موجودة في فهمي. الكتاب ما لا لا، حدش لحظة لحظة. هذه الآية موجودة في كتابك ولا مش موجودة؟ نعم أو لا؟ موجودة طبعا. موجودة طبعا، بس ما تاخدش النص تمام. حرفي. انت ليه فين انت لحظة بس، دلوقتي لما قلت تاخذش نص. آية أيوه، كويس؟ بدأنا الآن في الحرفي. طيب ما أحبوا أعدائكم مش حأخذها حرفي أيضا. ها، واحدة بوحدة. بعدين أحبوا أعدائكم. الشيطان طيب عدوك استاذ ولا مش زين، عدوك؟ احنا الشيطان هنتطرق عدوك ولا مش جدا. عدوك؟ طب بس لحظة، استناني يا استاذ الشيطان زين. عدوك ولا مش عدوك؟ استناني. استنى بس. استناني يعني. الشيطان عدوك ولا مش عدوك؟ وهو كان بيقول احبوا اعدائكم كالشيطان، بينده ان انا احب الشيطان كمان؟ لحظة بس. احبوا هل اعدائكم للشيطان؟ لحظة بس، هل أحبوا أعداءكم يستثنى منها الشيطان أم الشيطان داخل فيها؟ إنه حتى الشيطان نحبه لأنه الشيطان عدونا. ها. الايه اللي بتقول احبوا اعدائكم هتذكر فيها كمان الشيطان؟ ايه دخل الشيطان؟ انت استنى بتخترع ايات بس، من عندك استنى ولا ايه؟ استنى استنى، سأقول لك. الآية بتقول أحبوا أعداءكم، صح؟ إذا الشيطان من أعدائنا. هل الشيطان داخل في هذه المحبة أم لا؟ استنى بس، استنى. إن قلت نعم داخل في هذه لا المحبة، طبعا. إذا أنت تحب الشيطان. لا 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 لا، لا أو لا جميل طبعا. جميل ممتاز. هكذا توقف لحظة هنا. إذا الشيطان تم استثناؤه من هذه الآية. إذا أيضا غير المسيحيين تم استثنائهم من هذه الآية. فقط الآية تتكلم عن المسيحيين فيما بينهم، خصوصا أنه المسيح وجه هذا الكلام لتلاميذه فيما بينهم. فهو بيتكلم عن المسيحيين فيما بينهم. ما هو الدليل أنه غير المسيحيين مستثنين من هذه الآية؟ اللي هو النص الثاني اللي موجود في رسالة يوحنا الثانية الإصحاح 10 يقول: من يأتي إليكم ولا يجيء بهذا التعليم فلا تقولوا له سلامة. فلا تقبلوه في البيت ولا تقولوا له سلامة. كذلك المسيح أمر بحسب الكتاب المقدس طبعا، أمر ببغض الآباء والأمهات. في إنجيل لوقا يقول: من يأتي إلي ولا يبغض أباه وأمه وامرأته وأخواته وبناته وأولاده فلا يقدر أن يكون لي تلميذا. هذا في إنجيل لوقا. أجبني الآن، أي دين هذا الذي يقول لك حب عدوك الذي هو يفعل كل مكروه لك؟ إما يغتصب أرضك، إما يقتلك، إما يحاول اغتيالك، إما يسرق مالك، ويقول لي ابغض أبوك وأمك وعائلتك.
التي هي تقدم كل شيء أحبه في حياتي. هل هذا منطقي؟ هذا غير أنه في رسالة يعقوب الإصحاح 4 العدد 4 يقول محبة العالم عداوة لله، فمن صار محبا للعالم فقد صار عدوا لله. هناك نصوص كثيرة تنفي محبة وإلقاء السلام على غير المسيحيين. طيب أستاذ زين، أنا عايز بس أوضح لك حاجة صغيرة. هتتكلم في آية من وسط على فكرة أنت المعتقد اتهمتني في الكامل، التعليقات، مش هتفهم أنت حاجة. في التعليقات قلت لي أنك أنت أجهل، في التعليقات قلت عني أجهل خلق الله، صح؟ كتبت في التعليقات الآن. لا، أنا لما لقيتكم بقى بتتكلموا في كلام مش موجود، واحد بيضحك وبيهزر وأنت كمان بتبتسم له في حاجة كمان مش موجودة، أو حاجة كمان بتتكلموا فيها ما غلط، فأنا أنا اضطريت إن أنا لم أكتب لك أقل كده. شيء، ولما لم أقول لك على أقل حاجة شيء زي كده تبقى موجودة فيك، يبقى أنا ما لم غلطتش. أقل شيء في البث كله، في كل بثاتي لم يعني أقل شيء مثلا خارج الكتاب المقدس والتفاسير المسيحية، أبدا أبدا. وأتحداك تخرج لي شيء واحد قلته خارج الكتاب المقدس أو خارج التفاسير المسيحية، لا لا أبدا. لا لا، أنت وعلى قلت فكرة كتير. لا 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 لا، مستعدا أنت آتي البث بتاعك إليك فيه كتير. بالتفاسير المسيحية، مستعدا آتي إليك بالتفاسير المسيحية من الكتاب في تفسيرها لنص ولا تقول له سلامة، وتشوف التفسيرات اللي بتنهى عن إلقاء السلام على غير المسيحيين. تفضل أجب يلا. بص يا استاذ زين، لو انت هتتكلم على ان انت ما بتتكلمش حاجه من بعيد عن الكتاب، لا انت بتتكلم كتير، زي اقتصاص النصوص اللي بتفهمها طبعا ايه على حد قولك. زي مثلا زي ما قلت قبل كده، برضو انا بشوف برضو يعني كلماتك، انا بتفرج عليك بس، فزيك زي اي شيخ بيقتص النصوص من وسط اصحاح ويتكلم يعني دون اي فهم. زي مثلا زي ما قلت: اما اعدائي الذين لم يريدوا ان املك ما عليهم تكلمتش هاتوهم الآن رد واذبحوهم على قدامي. النصوص. الآية ثانية، دي. الآن رد على النصوص اللي طرحتها. اتفضل. الآن رد على النصوص، أما أعدائي هرد هذه على ايه؟ بنتناقش فيها بعدين. رد على النصوص اللي طرحتها عليك الآن. بص، انت دخلت في كذا موضوع، انا هتكلم في ده ولا هتكلم، انت دخلت في كذا لا، موضوع، بس انا موضوع عايز اوضح واحد لك وهو بس ان إلقاء انت السلام. ممكن لا، تكون موضوع واحد وهو إلقاء السلام على غير المسيحيين والمحبة لغير المسيحيين. هذا هو الموضوع اللي تكلمت فيه. طيب انا هرد على النقطة دي، وهرد على النقطة اللي هي ايه اللي فاتت، اللي انت كنت عارض السؤال بتاعك للاخ وسام. طبعا انا كتبت لك الرد وانت عملت مش عارف، مش ما خدتش بالك، قلت لي يا كذاب النص موجود. ومين قال لك ان النص مش موجود؟ النص موجود، وانا رديت عليك الرد كويس، بس انت ما مش عارف ما قريتش ليه. عن أي نص تتكلم؟ طيب انا ابدا لك بكلمه السلام اللي انت قلت عليها. طيب. النصين موجودين، اللي قتل جليات هو داود النبي. وطبعا لو رجعت في كذا نص كمان موجود في الكتاب المقدس، طيب هتلاقي والنص باثبات الثاني. لحظة. ان والنص النص الثاني ان اللي اللي قتل والنص جليات هو الثاني داود الذي النبي. يقول. طيب والنص الثاني الذي يقول إن حنان النص الثاني ابن. حضرتك اللي موجود، النص النص الثاني اللي موجود حضرتك دي ترجمات. الترجمه ما كتبتش كلمه اخ، الترجمه العربيه ما كتبتش كلمه اخ، لا، لكن الترجمه او غير صحيح. الاصل لحظة. الاصل. طيب استنى، اللي ما تقولش قال غير اللي صحيح، قال انا النص. هبعت لك كمان. استنى بس. النص الذي يقول انه قتل اخ جليات، وين موجود هذا النص؟ النص العبري انا بعته لك وكتبته لك كمان بلاش على انا على بسألك التعليق النص اللي بتاعي. بيقول. استنى، طبعا ما النص اللي بيقول. شفتوش وما قريتوش. النص اللي بيقول من قتل الذي يقول قتل اخ جليات، اين موجود هذا النص؟ اخ جليات، كلمه اخ موجوده في العبري، موجوده في لا. اليوناني. الترجمه طيب العربيه في اي هي نص؟ اللي مش موجود فيها كلمه اخ. ايه؟ في اي نص موجوده؟ في سفر ايش والاصحاح كم والعدد كم اللي يقول قتل اخ جليات؟ وين هذا الكلام؟ يا في حبيبي، اي سفر؟ هو نفس النص، انا لسه كاتبه لك، هو نفس النص اللي انا كتبته لك. اين؟ قل لي كتبته لك في اخبرني الان، اين في اي سفر وفي اي اصحاح واي عدد؟